الاخبار ايه؟ الاخبار ايه؟ انا مش سامع كويس. عامل ايه؟ الحمد لله ماشي. قول لي بقى، لو في نسخه تانية منك اللي هو انت وواحد شبهك بالملي بيعمل نفس الحاجات اللي انت بتعملها، كل واحد فيكو انت هتعمل حاجه وهو حاجه، انت هتخلي الشخص التاني ده يعمل ايه وانت هتعمل ايه؟ هو يعمل حاجه وانا اعمل حاجه. ممكن انا مثلا انا اسوق عربيه وهو يسوق مكنه، او مثلا هو يلبس، هو يلبس حاجه زي دول مثلا وانا البس حاجه مختلفه عنه، او ممكن مثلا اطلع اروح مشوار بقى بمواصله سريعه وهو مثلا يروح مواصله بطيئه شويه، بس اعمله بالمثل، زي اعمله زي ما هو، زي اعمله زي ما انا بعمل نفسي، ومش هبقى اناني مع اي حد عشان لازم يبقى لي شخصيه. الشخصيه هنا مش تهزر كتير ومش تضحك كتير عشان يبقى لك شخصيه واحترام ما بين الناس، عشان لما لو حصل معاك حاجه تلاقي يكون واقف في ظهرك احسن منه، ده لا ده اهطل ده مش عارف ايه وكده، ادب او كده. فخلي كل واحد يبقى له شخصيه معينه لنفسه، بس ايه، ما ياخدش طبع حد، يبقى له دماغ وافكار حره لنفسه ويثبت نفسه على حاجه معينه، انما ما ياخدش فكره ده وياخد طبع ده وياخد افكار ده، لا يبقى له دماغ محدده لنفسه، وانه يكون له ايه، له يحس نفسه بالعزوه، ما ياخدش من ده وما ياخدش من ده، لا يحس نفسه بالعزوه عشان ايه، ما يزنقش لحد ولا يتحمق لحد ولا يذل لحد. قصدك بعزه النفس يعني؟ عزه النفس، وانه يكون عنده طباع اخلاق، يحترم الاولاد، يحترم الصغير عشان يحترم الكبير، عشان الصغير يحترمه، عشان الصغير ما يقلش منه، وانه ما يتكلمش على سيره حد مش مؤمن معاه، عشان في يوم من الايام اول لما يبقى زيه فهيلاقي غيره بيتكلم عليه كما تدين تدان، يعني كما تدين تدان.